مشاهدينا الكرام، مشاهدي التلفزيون المصري في كل مكان، برحب بحضراتكم حلقة جديدة والمواطن المصري. دايما وزارة الداخلية حريصة جدا على التيسير والتسهيل على السادة المواطنين، علشان كده بتدعو السادة المواطنين لاستخدام كل الخدمات الإلكترونية، وده من خلال بوابة وزارة الداخلية على شبكة الإنترنت أو من خلال تطبيق وزارة الداخلية على الهواتف الذكية. مشاهدينا، خلينا نستعرض مع حضراتكم عدد من الأخبار اللي قامت بها قطاعات وزارة الداخلية المختلفة. أول خبر معانا في فقرة الأخبار مشاهدينا، وزارة الداخلية بتواصل مبادرة كلنا واحد تحت عنوان بداية شتاء دافئ بالتزامن مع بدء فصل الشتاء لتوفير كافة مستلزمات وملابس الشتاء بأسعار مخفضة بجميع أنحاء الجمهورية، ذلك اعتبارا من 16 نوفمبر 2024 بالمنافذ والسرادقات والأسواق التجارية الكبرى الموضحة على الموقع الرسمي لوزارة الداخلية، حيث تم التنسيق مع كبرى المصانع والكيانات التجارية لتوفير المستلزمات والملابس الشتوية للانضمام للمبادرة، وتم التوسع في أعداد الشركات والسلاسل التجارية المشاركة في المبادرة بإضافة أسواق تجارية كبرى وموردين للحوم وخضار وفاكهة وتجار جملة وتجزئة لتوفير كافة السلع الغذائية وغير الغذائية من خلال 2451 منفذ وأربع معارض رئيسية بمختلف محافظات الجمهورية. كما تواصل الوزارة توفير كافة السلع الغذائية وغير الغذائية بأسعار مخفضة من خلال 1050 منفذ ثابت ومتحرك وسرادقات بالميادين والشوارع الرئيسية وقوافل السيارات الخاصة بمنظومة أمان التابعة للوزارة والموضحة على الموقع الرسمي لوزارة الداخلية. يأتي ذلك في إطار استمرار جهود وزارة الداخلية لرفع الأعباء عن كاهل المواطنين انطلاقا من المسؤولية المجتمعية للوزارة الهادفة إلى المساهمة في تقديم كافة أوجه الرعاية الإنسانية والاجتماعية للمواطنين. في سبيل استمرار التطوير العلمي لأداء الضباط العاملين بمجال حقوق الإنسان وتدعيم ثقافة تلك الحقوق وصونها لدى العاملين بوزارة الداخلية، فقد تم عقد دورة توعوية وتثقيفية لمديري إدارات ورؤساء أقسام حقوق الإنسان والعاملين بمنظومة الشكاوى الحكومية الموحدة بالقطاعات النوعية ومديريات الأمن والإدارات العامة، ذلك بمقر قطاع حقوق الإنسان بالوزارة لتزويد بالخبرات والمهارات الفنية والعلمية التي تمكنهم من أداء مهام عملهم ومداركة السلبيات وإزالة المعوقات في العمل، بما يسهم في تعظيم منظومة حقوق الإنسان بكافة قطاعات الوزارة، ويشكل مردودا إيجابيا في تعظيم الصورة الذهنية لرجال الشرطة داخل القطاع الجماهيري،
حيث تناولت اللقاءات استراتيجية وزارة الداخلية في مجال حقوق الإنسان وحقوق الإنسان والأمن القومي المصري، وآليات تطبيق حقوق الإنسان في العمل الأمني والتواصل المجتمعي كأحد ركائز حقوق الإنسان في العمل الشرطي، وآليات الوزارة نحو مكافحة جرائم العنف ضد المرأة والطفل والتعامل مع الأشخاص ذوي الإعاقة وكبار السن، والتعامل مع آليات تلقي الشكاوى لا سيما من خلال منظومة الشكاوى الحكومية الموحدة بمجلس الوزراء، وحقوق الإنسان كمفهوم وكممارسة. هذا وقد كان لفعاليات الدورة مردودا إيجابيا لدى كافة المشاركين بها، خاصة في صقل خبراتهم، مما ينعكس بشكل إيجابي على عملهم في مجال حقوق الإنسان وتعزيز ثقة المواطنين وتحقيق رسالة الوزارة الداخلية في صون الحقوق وحماية الحريات. وصلت الإدارة العامة لمكافحة المخدرات بقطاع مكافحة المخدرات والأسلحة والذخائر غير المرخصة بالتنسيق مع الجهات المعنية عقد لقاءات مع طلبة المدارس مرحلتي الإعدادي والثانوي وكذا طلبة الجامعات بمختلف محافظات الجمهورية للتعريف بمخاطر تعاطي المواد المخدرة وخاصة المستحدثة منها وتأثيراتها السلبية وخطورتها على فئتهم العمرية وطرق الوقاية منها. كما تم عرض عدة فيديوهات تسجيلية لجهود الإدارة العامة لمكافحة المخدرات في ضبط العديد من القضايا والتي توضح مدى قدرة الأجهزة الأمنية على التصدي لمحاولات ترويج المواد المخدرة. يأتي ذلك في إطار حرص وزارة الداخلية على التواصل والمشاركة المجتمعية الرامية إلى التوعية من أخطار المخدرات. وقد لاقت تلك المبادرة إشادة واستحسان القائمين والمشاركين بتلك الفعالية. وصل قطاع الأحوال المدنية إيفاد قوافل مجهزة فنيا ولوجستيا لتقديم كافة الخدمات التي يقدمها القطاع للمواطنين من بطاقات الرقم القومي والمصدرات المميكنة بنطاق عدد من المحافظات، حيث أسفرت تلك القوافل عن استخراج 5715 بطاقة رقم قومي وعدد 23852 مصدرا مميكنا. كما وصل القطاع على مدار أيام الأسبوع تلقي الاتصالات الجماهيرية الواردة عبر الخطوط الساخنة لتلبية وتوصيل مختلف خدمات القطاع الجماهيري الفورية بأماكن تواجدهم على أرقام القطاع المختصرة 15340 لمختلف الطلبات الجماهيرية الفورية و15341 لطلبات كبار السن وذوي الهمم والحالات المرضية وأسر الشهداء، حيث تم تلبية مختلف الطلبات وتوصيلها في ذات اليوم تيسيرا على السادة المواطنين. وقد أسفرت عن استخراج وتوصيل عدد 1155 بطاقة رقم قومي وعدد 139 مصدرا مميكنا. وآخر خبر معانا مشاهدينا في فقرة الأخبار، وصلت الإدارة العامة للجوازات والهجرة والجنسية اتخاذ الإجراءات التي من شأنها التسهيل والتيسير على المترددين والمواطنين الراغبين في الحصول على الخدمات والمستندات الشرطية بما يتماشى مع احترام حقوق الإنسان، ذلك من خلال رصد الحالات الإنسانية من المترددين على كافة الأقسام التابعة للإدارة بالمحافظات المختلفة لتقديم كافة التيسيرات لهم، حيث قامت أقسام الإدارة المختلفة على مستوى الجمهورية باستقبال عدد من الحالات المرضية والإنسانية وكبار السن بمقرات الأقسام وتم إنهاء الإجراءات الخاصة بهم. وتؤكد وزارة الداخلية على مواصلة اتخاذ كافة الإجراءات التي من شأنها التسهيل والتيسير على المواطنين والمترددين الراغبين في استخراج المستندات بكافة المواقع الشرطية كأحد الثوابت الجوهرية التي ترتكز عليها المنظومة الأمنية المعاصرة.
خلصت أخبارنا، لكن خلينا نستعرض مع بعض هذا التقرير إلهام الحقيقة، واللي قد إيه وزارة الداخلية مهتمة دايما ببناء ثقافة وعلم طلبة كلية الشرطة على كل المستويات تعليميا وثقافيا، وغرس كمان القيم الوطنية لديهم تمهيدا لتحملهم أمن وأمان هذا الوطن بعد تخرجهم. وبناء عليه الحقيقة خلال الأيام الماضية نظمت وزارة الداخلية زيارة لجميع طلبة وطلاب أكاديمية الشرطة بكل المراحل الدراسية المختلفة للعاصمة الإدارية الجديدة، واللي بتعد القلب النابض للجمهورية الجديدة، واللي طبعا تم بنائها خلال وقت قياسي جدا بعزيمة وإرادة وسواعد المصريين. بدأ الطلبة الجولة في العاصمة الإدارية الجديدة بمقر مجلس الوزراء بالحي الحكومي، وشافوا قاعة اجتماعات مجلس الوزراء وتعرفوا على آليات عمل الحكومة اللي بتعتمد بشكل كلي على التكنولوجيا والتحول الرقمي كواحدة من الركائز المهمة جدا والمميزة للعاصمة الإدارية الجديدة، واللي بتعد واحدة من المدن الذكية الجديدة. كمان تم زيارة لمجلس النواب، وتعرفوا من خلال هذه الزيارة على مراحل الإنشاء وكيف يمارس نواب الشعب دورهم الرقابي والتشريعي. ومش بس كده، لكن كمان قاموا بزيارة لمقر الجديد لمجلس الشيوخ، ومن خلال كمان هذه الزيارة اتعرفوا على آليات العمل في مراجعة القوانين المختلفة اللي بتعرض عليهم. شملت كمان الجولة مسجد الفتاح العليم، واللي بني على طبعا طراز معماري إسلامي مميز جدا وبيعد أولى بنايات العاصمة. وبعدها توجهوا الطلبة كمان إلى كاتدرائية ميلاد المسيح اللي تم وضع حجر الأساس بتاعها في نفس التوقيت مع مسجد الفتاح العليم، وده طبعا يعني بيحمل رمزية كبيرة قوي جدا للتسامح والتعايش السلمي ونسيج الوطن الواحد. كمان شملت الجولة أهم المعالم الإسلامية في العاصمة الإدارية، وهو مركز مصر الثقافي الإسلامي اللي الحقيقة تشرفت جدا أنا بحضور افتتاحه، وكمان مدينة الفنون والثقافة ومدينة المعرفة الحقيقة يعني قطعة فنية رائعة. أتمنى الكل الحقيقة يروح يشوف هذه المدينة الجميلة. كمان قام الطلبة والطالبات أكاديمية الشرطة بجولة بالنهر الأخضر، واختتمت الزيارة بساحة الشعب أبرز معالم العاصمة الإدارية الجديدة. تهدف وزارة الداخلية إلى بناء قدرات طلاب أكاديمية الشرطة ثقافياً وتعليمياً وغرس القيم الوطنية لديهم تمهيداً لتحمل أمانة أمن الوطن مستقبلاً عقب التخرج. من هنا نظمت الوزارة زيارة لجميع طلبة وطالبات أكاديمية الشرطة بكل المراحل الدراسية إلى العاصمة الإدارية الجديدة، والتي تعد القلب النابض للجمهورية الجديدة، وبنيت في زمن قياسي بعزيمة وإرادة وسواعد المصريين. بدأ الطلبة جولتهم بزيارة مقر مجلس الوزراء بالحي الحكومي، وشاهدوا قاعة اجتماعات مجلس الوزراء، كما تعرفوا على آليات عمل الحكومة والتي تعتمد على التكنولوجيا والتحول الرقمي كأحد أهم مميزات العاصمة الإدارية، والتي تعد إحدى المدن الذكية. كما حرصت قيادات مجلس الوزراء على عقد لقاء مع الطلبة لتعريفهم بجهود الحكومة في تنفيذ برامج التنمية الشاملة والبرامج الاقتصادية والاجتماعية. أهم التدخلات المستهدفة إن احنا نشتغل على مشروعات البنية الأساسية، ونشتغل على السكن، ونشتغل على الخدمات الاجتماعية، ونوفر فرص عمل. وزارة الداخلية دخلت معانا وابتدت تطور كل الوحدات اللي موجودة في كل المراكز والوحدات المحلية. زيارة طلبة كلية الشرطة لمجلس الوزراء والعاصمة الإدارية الجديدة يتعرفوا على التحول الكبير اللي حاصل في المنظومات الرقمية وفي التحول الرقمي اللي حاصل في العاصمة الإدارية الجديدة، وكمان نركز أكتر على تأمين البيانات وتأمين قواعد البيانات اللي هو الأمن السيبراني اللي موجود هنا، لأن التصميم اللي معمولة به العاصمة الإدارية الجديدة والشبكات اللي موجودة فيها بتضمن أكبر قدر ممكن من التأمين مقارنة بالأنظمة وبالأساليب القديمة اللي كانت موجودة. يمكن موجود النهاردة في الحي الحكومي. هذا الحي
المميز بيعتبر من أحد العلامات البارزة في العاصمة الإدارية، ويمكن ما يتميز به هو ما حققه من سرعة في إنجاز الملفات والتكليفات وآلية العمل وإيجاد البيئة المتطورة لكافة وزارات الدولة. مجلس النواب بقبته التي تتراءى للناظرين من بعيد كأحد العلامات البارزة والأيقونة المعمارية الفريدة في العاصمة الإدارية كانت ضمن برنامج زيارة طلبة وطالبات أكاديمية الشرطة، حيث تعرفوا على مراحل إنشائه وكيف يمارس نواب الشعب دورهم الرقابي والتشريعي. وعلى مقربة من مجلس النواب يقع المقر الجديد لمجلس الشيوخ الذي قصده طلاب أكاديمية الشرطة للتعرف على آليات عمله في مراجعة القوانين المختلفة التي تعرض عليه. طلبة حضرهم النهاردة في هذا المبنى الجديد في العاصمة الإدارية يشعروا بالتطور الحديث للدولة المصرية، التحول الرقمي، لأن هنا القاعة مجهزة برضو بتكنولوجيا عالية جدا. طبعا يعرفوا برضو تاريخ البرلمان المصري. وشملت الجولة مسجد الفتاح العليم، والذي بني على طراز معماري إسلامي متميز بمدخل العاصمة الإدارية، ويعد أولى بنايات العاصمة. مصر ماضية في إنجازاتها، ومصر ماضية في طريق البناء والتعمير من خلال هذه العاصمة الإدارية وغيرها من المدن الجديدة اللي موجودة على أطراف الجمهورية وفي كل محافظات الجمهورية. وتوجه الطلبة إلى كاتدرائية ميلاد المسيح، والتي تم وضع حجر أساسها مع مسجد الفتاح العليم تجسيدا لفكرة التعايش والتسامح والنسيج الوطني الواحد. احنا فرحانين بصورة شخصية الكنيسة القبطية ان في زيارة زي كده موجودين لطلبة الشرطة، العدد 4000 واحد من طلبة الشرطة ييجوا يشوفوا انجازات زي كده عملها البلد، وكمان يشوفوا مدى التسامح والمحبة اللي موجودة في البلد. افتخر ببلدنا وبالانجازات اللي موجودة في بلدنا والحاجات الجميلة في بلدنا اللي العالم كله بيجي يتفرج عليها كمان. الجولة تضمنت أهم المعالم الإسلامية في العاصمة الإدارية، وهو مركز مصر الثقافي الإسلامي، والذي يضم مسجد مصر، والذي يعد ثالث المساجد مساحة بعد الحرمين الشريفين. وقام الطلبة بجولة داخل دار القرآن الكريم الذي نقش فيه القرآن كاملا على الجدران في 30 إيوانا، وهو عدد أجزاء القرآن، وتعبر دقة النقش عن حرفية الفنان المصري. زيارة اليوم هي زيارة رائعة وماتعة لطلبة أكاديمية الشرطة، وهم يشاهدون هذا المنجز الحضاري الرصين وحرص القيادة السياسية وعلى رأسها سيادة الرئيس عبد الفتاح السيسي على بناء الوحي وتقديم وتوجيه الطاقات والقدرات نحو بناء الوطن ونحو النظر إلى هذه الإمكانات الضخمة. الجولة التي استمرت على مدار أسبوع بالعاصمة الإدارية الجديدة شملت مدينة الفنون والثقافة التي تؤكد أصالة الحضارة المصرية وتعكس الفن المعماري في مراحل تطوره المختلفة، وأنشئت لتكون منارة للإبداع الفني والفكري والثقافي في مصر، حيث تتسم بمكوناتها الفريدة والتي تشمل قاعة الأوبرا، متحف عواصم مصر، ومكتبة العاصمة الإدارية. مدينة الفنون والثقافة أحد الرموز الحضارية للعاصمة الإدارية الجديدة،
بنحاول ننشر من خلالها وعي وثقافة وإدراك عن ماضي وحاضر ومستقبل مصرنا الحبيب. مدينة الفنون والثقافة هي عنوان كبير لوجه مصر الحضاري، وأحد اهتمامات الدولة المصرية في هذا التوقيت هو تقديم وجه مصر بما يتناسب مع حجم مصر وثقافتها الكبيرة في محيطها الإقليمي. احنا شرفنا باستقبال أكثر من 4000 طالب من طلبة كلية الشرطة خلال الأيام الماضية، وده دليل كبير على أن هناك اهتمام كبير بأن يحصل وعي ثقافي متكامل لهؤلاء الطلبة. تضمنت الزيارة مدينة المعرفة التي أنشئت لزيادة النمو الرقمي والتفوق التكنولوجي ورفع قدرات الشباب وتأهيلهم للتفوق في نظم التكنولوجيا الحديثة. الحقيقة احنا تشرفنا جدا جدا بزيارة ما يقرب من 4000 طالب من كلية الشرطة. واحد حس انه مبسوط جدا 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 بالشغف اللي كان باين جدا في انهم يعرفوا تفاصيل كتيرة ليها دعوة بالتكنولوجيا وبالعالم التكنولوجي. ومع تواصل الأعمال في البرج الأيقوني أتيحت الفرصة لطلاب وطالبات أكاديمية الشرطة لزيارته، حيث يقع بحي المال والأعمال ويعد أكبر الأبراج في أفريقيا، مجسدا إرادة المصريين في البناء والتنمية. 欢迎警察学院的学生到访标准塔项目。 طلاب وطالبات أكاديمية الشرطة قاموا بجولة بالنهر الأخضر، وهو سلسلة من المسطحات الخضراء التي تتخللها بحيرات صناعية وصممت على مساحات كبيرة كمتنفس طبيعي للعاصمة الإدارية. وعلى هامش الزيارة تم تنظيم ندوة لطلاب أكاديمية الشرطة بحضور رئيس مجلس إدارة شركة العاصمة الإدارية حول العاصمة الإدارية وأهميتها ومراحل إنشائها، وكانت فرصة للنقاش والاستفسار. سعيد جدا بهذه الزيارة، سعيد جدا ان احنا نوضح لكل اخواتنا واولادنا من طلبة كلية الشرطة كل اللي بيحصل في العاصمة، اي استفسارات ليهم، ان هم طبعا دول هم اللي هيبقوا مسؤولين في المستقبل عن المدينة، وهم المسؤولين عن تأمينها وعن المحافظة على كل ما تم انشاؤه، وفي نفس الوقت هم هيوصلوا رسالة لاهاليهم ولاخواتهم ان هم يعني اللي شافوه النهارده والانجازات اللي اتحققت في الدولة المصرية في خلال ال10 سنين اللي فاتت. اختتمت الزيارة بساحة الشعب، أبرز معالم العاصمة الإدارية، والذي يضم النصب التذكاري المنقوش على جدرانه أسماء الشهداء تخليدا لذكراهم. كما تحتضن ساحة الشعب أطول ساري علم في العالم، حرص طلاب وطالبات أكاديمية الشرطة على تأدية التحية العسكرية للعلم المصري والذي يرفرف عاليا خفاقا في سماء العاصمة الإدارية. مشاهدينا، خلصت حلقتنا معاكم النهارده، اتمنى تكونوا استمتعتم بكل ما قدمناه، اتمنى لكم اسبوع سعيد والقاكم على كل خير وسلام الاسبوع القادم باذن الله وحلقه جديده والمواطن المصري.